معنا من نيويورك الخبير الدستوري فينو فيرغيز، مرحبا بك معنا. الآن وقد دشن حقيقة بايدن تعيين عدد من المسؤولين في البيت الأبيض. طبيعة هذه التركيبة التي تم الكشف عنها إلى غاية الآن، هل تعطينا توجه واضح عن بايدن وأيضا خططه المستقبلية؟ نعم، بكل تأكيد ليس هناك شك في أن السيد بايدن الرئيس المنتخب بايدن والذي كان نائبا للرئيس سيختار فريقه. أعتقد بأننا سنرى بالعودة التي رأيناها في 8 سنوات من إدارة أوباما. هنا حينما جاء ترامب، حينما جاء إلى السلطة، كان هناك الكثير من المناصب الشاغرة واستغرق الأمر وقتا طويلا لملء ذلك الفراغ. الآن جو بايدن طبعا لم يحصل حتى على مثلا المعلومات كما كان ينبغي أن يفعل، وهذا ربما سيعيقه. طيب، سنصل لمسألة المعلومات وحظرها عن بايدن، ولكن هل في هذه التركيبة، لأنه الكثير من الانتقادات لا سيما من ترامب ومن جهة حلفاء ترامب أنه يعني يحيط نفسه بايدن بنوع من أقصى اليسار أو اليسار الراديكالي، هذه التركيبة تعطينا هذا التوجه بأن بايدن سيكون محاط بهذا النوع من التوجه؟ أعتقد بأن هذا يظهر بأن جو بايدن رجل معتدل وهو في الوسط، ولذلك انتخب. ولذلك طبعا لأن المتقدميين واليساريين من الحزب الديمقراطي لم يربحوا. بيرني ساندرز مثلا لم يحصل على الترشيح، وأيضا السيدة وارن لم تحصل على الترشيح. بايدن فاز على كل هؤلاء الأشخاص لأنه من الوسط، وهذا طبعا ما صوت له الأمريكيين. صوتوا لأصحاب الوسط، ليس من اليسار الراديكالي أو من اليمين الراديكالي. إذن الجمهوريون طبعا يتحدثون وينتقدون بايدن، ولكن بايدن أوضح بأنه يريد أن يعمل مع الجميع، وهو كان دائما طبعا قد عمل مع الجانبين من الديمقراطيين والجمهوريين، وخاصة مع اختياره لكامالا هاريس، وهذا في الأخير ما سيجعل بايدن زعيما قويا. برأيك فريق بايدن هل يستطيع أن يوحد الأمريكيين، أن يكون هناك نوع من التنوع حتى في وجهات النظر، أم أنه سيكون هناك ما يقال بالإنجليزية اليس من في هذا الفريق على غرار ما كان ينتقد به أو تنتقد به إدارة ترامب؟ إذا كان هناك أي شخص يمكن أن يجمع الأمريكيين فهو جو بايدن. وقبل سنة وقبل ذلك في الحملة الانتخابية، حينما دخل الحملة الانتخابية طبعا كان أداؤه ضعيفا ولكنه بنى زخما، وطبعا في المراحل الأولى كان ضعيفا ولكنه بعد ذلك أظهر بأنه وقف وأنه وجه العديد من الناس على المنصات، وأيضا ضد ترامب أيضا وقف بقوة في المناظرتين. انتقلنا من جو النعسان إلى جو الفاسد مثل ما ينتقد هو الآن. استراتيجية الحملة في البداية لم تعمل للرئيس ترامب، ولكن ولكنهم انتقدوا. لو سمحت لي في هذه المسألة، صحيح كان هناك فارق كبير ربما يصل إلى 5 ملايين ما بين الرجلين حسب الأصوات والتصويت الشعبي، ولكن بالنهاية هناك من صوت لترامب أكثر من 70 مليون بالنسبة للرجلين، ولكن حتى بالنسبة لترامب من يتبنى فكرته فيما يتعلق بالمؤامرة، فيما يتعلق ب يعني عدم تقبل جو بايدن، في من يقول بسرقة الانتخابات من قبل الديمقراطيين، من يعني يشخصنون حتى انتمائهم وولائهم لترامب بحد ذاته. بالتالي كيف ستكون مهمة بايدن أمام هؤلاء وأمام هذه الأعداد؟ هناك انقسام عمودي كبير في الولايات المتحدة.
أعتقد بأنه يمكن أن نبدأ بلهجته. هو قال بأنه سيكون رئيسا للأمريكيين، ليس فقط الذين صوتوا لترامب يعتقدون أن بايدن سرق الانتخابات. أعتقد أن الناس الذين لديهم خلافات سياسية مع بايدن صوتوا ضد بايدن. إذن هذه القضايا التي يشنها ترامب ويرفعها إلى المحاكم خسرها كلها، وخسر أيضا في المحكمة العليا اليوم في بنسلفانيا، ومحاموه في العديد من المحاكم. هو أرسل فريقه هناك، ولكن بدأوا يسحبون قضاياهم لأنهم شعروا بأنهم لن يستطيعوا التقدم بأيد نظيفة، لذلك انسحبوا. أعتقد بأنه مع مرور الأيام فإن ترامب سيبدو ضعيفا في عين التاريخ، لأنه لم يسعى لتوحيد الأمريكيين، وجو بايدن هو الذي سيقوم بهذا. هذه هي القضية الكبيرة، ولكن أغلبية الناس لا يعرفون هذا الأمر. في هذا الوضع جو بايدن سيقود من الوسط، ليس من اليسار وليس من اليمين، وهذا أفضل شيء للولايات المتحدة. أعود بك أستاذ فينو لو سمحت لي لمسألة أشرت إليها، وهي الإحاطات المحروم منها الرئيس المنتخب إلى غاية الآن. قبل قليل في وقت سابق من اليوم كان هناك تلقى بايدن من ديلاوير بإحاطة بشأن الأمن القومي، ولكن الإحاطة ليست رسمية من الأجهزة الرسمية، وحتى الآن هو لا يتلقى أي معلومات أو إجازات استخباراتية بعد، وإن كانت هاريس في دورها في لجنة الاستخبارات في مجلس الشيوخ تتلقى ربما نوع من المعلومات الاستخباراتية. كيف لهذا أن يعرقل أو يؤثر على خططه الانتقالية؟ أعتقد أن هذا مشكلة بكل تأكيد، ليس هناك شك في ذلك. فطبعا هذا الوضع فظيع ومزر. فمثلا منصة ترامب تقول أن أمريكا أولا، ولكن يبدو بأنه لا يفكر في أمريكا أولا. وطبعا الأمر يبدو بأنه سيخسر العديد من القضايا، وعليه أن يحضر للخطة باء، الخطة البديلة، حتى يضمن بأن الولايات المتحدة ستكون آمنة. إنها مشكلة، ولكن ستتجاوز بكل تأكيد حينما يكون هناك فريق بايدن. وأعتقد بأن الأمور ستسير على ما يرام، لأن جو بايدن لديه الخبرة، لقد كان في الحكومة على مدى أكثر من 40 سنة وسيكون فعالا. شكرا جزيلا لك من نيويورك الخبير الدستوري فينو فارغيز.